سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. انا اليوم غنوريكم في هاد لا فيديو كيفاش ديروا اون فرانش كولور. يعني غادي تلعبوا بدو نيونس دو كولور. غادي نديروا لو موف، هادي سي لا مارك اوبي النمره لو نيميرو. الوغ هانتوما غنوريكم لا ريفيرونس، عرفتوش باينه ليكم ولا لا؟ فوالا 430011. هانتوما لا مارك او بي اي. فوالا غادي نخدمو بهادي وغنخدمو ب لو موف كلير نمرة 62 46 12. هانتوما كيف ما كتشوفوا 62 46 12. فوالا. الوغ غنبداو بداك لو سيروم اللي كندير اون جينيرال الطفار ديالي اللي فيه زيت اللوز، l'huile d'amande amère، l'eau minérale، ما زهر والثومه كوم داب. هذا ديما ما كيخطانيش، ديما تنديرو الضفاري باسكو لي ريش en il contient que des bonnes choses pour les ongles. Voilà. Alors غادي ناخد لو باتوني ديالي، غادي ندير فيه شويه القطن. هانتوما غندير فيه شويه ديال القطن. غادي نستعمل هذاك الماء باش ندفع به. هانتوما شوف كنمشي لاغاسين الجدر ديال الضفر و اي جو بوس لي كوتيكول باش هذاك الميلونج يدخل ليا في الجدر ديال الضفر، يعني في لا نيسونس ديال الضفر. هانتوما شفتوا الضفر قرب يتهرس ليا. الوغ فوالا الوغ نديرو لا باز كوم داب. كومونسي توجور باغ لا باز، ما تكونش كوش كبيره. ما تكونش كوش غليظه باش ما يجيناش الفيرني معبز كيف ما تنقول ليه، ما يجيناش داكشي غليظ وما ينشفش، حيت سينو الصباغه ما كتنشفش. فوالا نتسناو عليها تنشف واحد شويه. نتسناو عليها تنشف. فوالا من بعد ما نشفات لا باز ديالنا غادي نبداو بلو فيرني. الوغ غادي نبدا بهذا، نبريباري بعدا مون باطوني باش الا خرجات شي حاجه
هانتوما بحال هكا نديرو ديسولفون. بريباري الباطوني ديالي باش ندير نيطواياج ديال الصباغه على الجناب وكاو. الوغ دونك غادي نخالف الالوان بجوج. غندير صبع فيه موف فونسي وصبع فيه موف كلير. فوالا الوغ دونك ما خرجش بزاف. اون فا جوست نيطويي ان تو بتي بو هاد الجنب. غنخليو الضفر ما مصبوغش وندوزو للاخر اللي من بعد منه. باش نخالفو جوستومون لي دو كولور. On appelle ça une frange bicolore. Voilà. عاد جو باس نقز هاد الضفر وندوز لو غران. فوالا حاولوا ما امكن ما نخمجوش هذوك اللي صبغنا ديجا. الوغ فوالا نحاولوا نقيو ان بو. Voilà. نحطو هاد الموف دو كوتي باسكو on va faire la deuxième couche. وناخدو دابا ندوزو لا دوزيام موف كلير. alors donc انا ما توركوش بزاف على الشيته باش يجي الضفر مصبوغ مزيان. الوغ ما تنساوش راه غنعاودو لا دوزيام كوش. هاد لا كولور الي كلير. الوغ دونك صبغت جوج ضفار. دونك غنرجع ندير لا دوزيام كوش هادوك الضفار اللي صبغنا قبيله ب لا كولور فونسي. فوالا فوالا حاولوا ما امكن ما تجرخوش الجناب ديال الضفار. فوالا
نحاولوا نقيو هذاك الشيء اللي كي ديباس. فوالا دابا غنعاود لا دوزيام كوش على لوطخ كولور. فوالا نتوما كتشوفوا لي كولور سون تري جولي. شفتوهم تيجيو زويونين. دابا غنتسناو عليهم حتى ينشفوا مزيان ونرجع لكم ا tout de suite. فوالا من بعد ما نشفوا الضفار ديالنا غادي نبداو نديرو لا فرانش بيكولور ديالتنا. دونك غادي ناخدو شيته رقيقه. هاد الشيته الغليظه غنحيدها اون اطوندون. غناخد شيته رقيقه بحال هادي، شيته رقيقه بزاف، وغادي نبدا ندير لا فرانش بيكولور ديالي. الوغ تنجي لهنا، سي با ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. الوغ فوالا la faire vite parce que sinon la couleur الفيرني الاولاني اللي درنا غادي يقدر وما غيطرى ليه والو. مي بون احسن نكونوا غابيد. باش ما نخسروش لو فيرني ديالنا. فوالا فوالا هانتوما الضفر الاول. on va faire الضفر الثاني. الوغ هاد الصباغه مبقاش فيها بزاف ابارامون. فوالا دونك الوغ حاولوا ما امكن نديروها مقاده باش تجي خدمه زوينه. فوالا هي فاش كتكون الشيته رقيقه تيكون العمل سهل جدا. فوالا شوفوا فاش كتعاودوا تقيسوها تقدر تبان لا كولور اللي تحت. دونك نحاولوا ما امكن نقادوها غير بشويه. فوالا هادشي كتبان لكم ولا لا. الوغ نجي نقادها شويه من هنا
باش ما تبانش لا ديفيرونس. فوالا فوالا. دابا غندير الضفر الكبير. الوغ شي تعمرتها بزاف. نحاولوا ما امكن ميتريزيو الشتا ديالنا. فوالا هاد واش تيبان لكم. فوالا de toute façon حنا غادي on va faire des décorations plus tard. alors donc سالينا من هادي. دابا غادي ندوزو الفرنش. نصاوبو الفرنش بلو موف فونسي. alors pardon. alors الشتا رقيقة pareil et on fait la même chose mais elle a les autres sur le mauve clair. هانتوما là je fais tout doucement les choses باش ما نجلخ حتى حاجه. voilà voilà. alors l'autre نديرو نفس العملية. نحاول ناخد un peu plus de produit. voilà je vais compléter un peu plus هاد الجنب. oui voilà
الوغ نتسناو عليهم ينشفوا. زافي فيو تجي زوينه، ان جولي ستيل. بون نتسناو عليهم ينشفوا ونرجع معكم. داكوغ ا تو سويت. الوغ من بعد ما نشفات لا بوز فيرني ديالنا غادي نديرو عليها ان بو دو d'après vernis. Voilà, vite fait, un seul coup. Voilà. Voilà. غير un passage comme ça, un seul passage avec le pinceau ديال l'après-vernis. Là, par contre, خصنا deux passages. Et cette fois est un peu plus gros. Voilà. دابا تقدروا ديروا des décorations, ديروا je ne sais pas des petites perles. أنا دابا اليوم درت le mauve, donc je pourrais me permettre de mettre des perles en mauve. alors donc غنشد هاد لي بيرل، غادي ناخد لا باز ديالي، غادي نحط شويه د لا باز هنا. vous avez vu غنحط شويه د لا باز هنايا فوق من لو سيركل اللي فيه لي بيرل et je commence mon travail. alors هانتوما regardez bien، خاص شويه د الخاطر. داكوغ شويه د الخاطر باش اي خدمه راه خاصها الخاطر. دو توت فاسون كاينه شي حاجه بالزربه، كلشي راه خاصو الخاطر، اون لو سي تري بيان. alors hop نتوما ديروا اللي بغيتو. vous pouvez faire une fleur، تقدروا ديروا غير une seule perle الا ما كانش عندكم الخاطر لهذا الشيء. مي ان توكا اللي بغى كيف ما تيقولوا اللي بغى الزين ما غاديش نقول لكم اللي بغى العسل يصبر القريص النحل، مي بون هذا الشيء خصو الصبر. فوالا دونك غادي ندور لو موف فونسي. الوغ دابا كنخالف وحده موف كلير وحده موف فونسي. فوالا كتعطيك واحد المنظر زوين بامال. فوالا هانتوما شتي كي كيجي سي تري جولي. نكمل الضفر الاخر، نزيد شويه د لا باز. كيعطي شكل زوين لا بأس به. دابا نتوما هادشي تقدروا ديروه لريوسكم، سي با لا بين زعما باش تمشيو تضيعوا وقتكم في لي صالون دو بوتي. فوالا
خاص غير الواحد يتعلم شويه، وتا حاجه راه ما كتجيب بالزربه، كلشي كيجي دوسمون. فوالا هانتوما regardez bien, c'est super beau. Je sais pas si vous arrivez à bien voir, mais en tout cas le rendu est très joli. Voilà, j'aime bien. Alors maintenant نقدروا نعاودوا نديروا un peu de base فوق من les perles باش يبقاو شادين لينا. Voilà, pareil pour l'autre angle. Alors hop là, et voilà. Donc خدمة سالات. Donc je sais pas si vous voyez bien. Une frange bicolore mauve avec des perles. C'est très très joli. المهم نتوما عطيوني الآراء ديالكم. Qu'est-ce que vous en pensez? واش يعجبكم هاد le type de vernis, ce type de décoration? De toute façon, Anna, j'ai autre chose à vous faire, à vous montrer. J'ai pas mal de décorations que je fais sur mes ongles. Souvent, j'essaye d'être créative, j'essaye de donner le maximum. Voilà. ما تنساوش تشتركوا في لاشين ديالي. J'aime. Commentaire, un petit commentaire d'encouragement. Et vous partagez aussi. En tout cas, je vous ferai d'autres vidéos avec pas mal de décorations. À ma manière, toujours. Voilà les filles, prenez bien soin de vous. Et je vous fais de gros bisous et je vous dis à bientôt. Bye bye.